حلوين كيفكم شكواركم. طبعا اليوم راح أقرأ أسئلتكم المحرجة. فيلا واحدة تقول أنا في الزواج بس ممكن قلت مني. طيب بعدين مشينا بعدين ربحنا ريحنا. بعدين تجي بنت عمي وجهها طويل من تحت. بعدين طحت أنا وبنت عمي وأنا لابسة كتوم كفوف. قلت ودين نيم إني طيحت في بنت عمي واحدة من الحين. بسم الله عليك يا بنت. بعدين أنا بغيت أبكي بس ما بكيت. بعدين ما تكلمت وبس على طريقي ما فهمت أبدا. واحدة تقول مرة كنت كان عندنا أنشودة جيجي وقررت أحضر قبل تشتري أستاذة وتختار. قمت أغني وأرقص والكان مفتوح بس المايك مو مفتوح الحمد لله. ما سمعوا صوتي وأنا أنشد والبنات قالوا يقولوا تكرير الكاميرا وبعلم أستاذة وأنا ما أدري. بعدين الأستاذة دخلت وطلعتني من الحصة ودخلت بعدين وتفسرت. خلينا نروح السؤال اللي بعده. مرة كنت كشخة تحت الكاميرا قبله أو الأستاذة قالت مين ذي الحلوة قالوا البنات بلسان عقبها. بعدها استحيت ومشات طلعت I love you. وبس والله باي. إن شاء الله عجبكم الفيديو وباي.